عليك يا وارث آدم خليفة الله. السلام عليك يا وارث نوح صفوة الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد سيد الرسل الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا إمام المتقين. السلام عليك يا سيد الوصيين. السلام عليك يا وصي رسول رب العالمين. السلام عليك يا وارث علم الأولين والآخرين. السلام عليك أيها النبأ العظيم. السلام عليك أيها الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.